السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الملك المقتدر خالق الشمس والقمر منشئ الحجر والشجر رب المشارق والمغارب، نحمده سبحانه وتعالى على السراء ونستعين به سبحانه وتعالى على الضراء، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبد الله ورسوله صلوات الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها السادة الكرام والحضار العظام، أولا أسأل الله أن ينفعنا بما نسمعه ونراه. وطني، هذا هو عنوان لإلقاء مع حضارتكم في هذا اليوم الطيب المبارك. أيها الأفاضل، للطائر عش وللأسد عرين وللإنسان وطن يعيش فيه. أغلى ما يملك المرء في حياة الدين والوطن، لأن الوطن هو مهد صباه ومدرج خطاه ومرتع طفولته وملجأ كهولته ومنبع ذكرياته وموطن آبائه وأجداده. وما من إنسان سوي إلا ويعتز بوطنه ويحبه بفطرته. أيها الإخوة، لما أمر الله جل شأنه نبيه صلى الله عليه وسلم أن يهاجر من مكة إلى مدينة، فاستجاب صلى الله عليه وسلم، وحينما حان وقت الخروج وقف على مشارف مكة ونظر إلى جبالها وسهولها وبيوتها، فقال النبي صلى الله عليه وسلم لها والأسى يملأ قلبه: والله لأنك لأحب بلاد الله إلى الله وإليه، ولولا أن قومك أخرجوني منك ما سكنت غيرك. أخي العزيز، أرأيت كيف عبر النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم عن حبه وحنينه إلى وطنه المحبوب؟ نحن الهنود نحب وطننا الهند. إن المسلم الحقيقي يكون وفيا، أعظم ما يكون وفاء لوطنه، محبا أشد ما يكون وفاء حب له، مستعدا للتضحية دائما في سبيله بكثير من كل هؤلاء إلى زوال، لكن الوطن باقي لأولادنا وأحفادنا. إذن كما أننا مطالبون ببر آبائنا وأمهاتنا، كذلك الوطن. أيها الإخوة، وعلينا ألا نخون بلادنا الهند مثل الذي يخون بلاده ويخون وطنه، كمثل الذي يسرق من مال أبيه ليطعم اللصوص فلا أبوه يسامحه ولا اللص ويكافئه. أختتم هنا. لقد أنعمنا الله بنعمه الوافر، وندعو الله تبارك وتعالى: اللهم اجعل وطننا موطن الأمن والسلام، وزدنا حب الوطن والدين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا لسماحتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.